اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تعبد وأهل أنت أن تحمد وأنت على كل شيء قدير اللهم لك الحمد بما خلقتنا وهديتنا وعلمتنا وأوقفتنا وفرجت عنا لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة كبت علونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد ذلك كثيرا ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو سر أو لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت إنك تقضي إنه لا يزل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعذائب مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من
ورد الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وألبسنا بلباس الصحة والعافية يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا سامع الصوت، ويا سابق الفوت، ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، وأكرم نزلهم، ووسع مدخلهم، وأوصلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وارحمنا اللهم برحمتك إذا سرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجلال والتراب وحدنا، اللهم أرث وحشتنا في يا من أظهر الجميل وستر القبيح، يا عظيم المن، يا سامع كل نجوى، ويا مبتلى كل شقوى، يا عظيم المن، يا كريم الصف، يا مبتدع النعم قبل استحقاقها، يا سيدنا ومولانا، ويا يا ربتنا إلهنا، نسألك أن تحرم وجوهنا على النار، نسألك أن تحرم وجوهنا، نسألك أن تحرم وجوهنا من
توكلنا